السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد ونهار جديد، روتين جديد. صافي مشى رمضان، رجعوا الروتينات، رجعوا اليوميات، رجعت ثاني شنو غنديروا للغدا، شنو غنديروا للعشاء. اي والله يحسن العوان. وصافي كي دايرين بعدا؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كيعيطوا؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم جيت نتقاسم معكم ثاني النهار ديال اليوم، شنو غنوجد فيه، شنو غندير. يعني داكشي عادي طبيعي بلا زواق بلا نفاق، داكشي اللي وجدته راني حطيته لكم، وبلا ما نكلف راسي ولا نوض نتكلف وندير باش نصور. يعني داكشي اللي غنديرو غادي نصورو معكم بلا حتى زواق. المهم كنتمنى انكم تقبلوا عليا وصافي. اللي عجبها الفيديو ديروا واحد اللايك وشي تعليق يكون محفز، واللي مازال ما اشتركتش كنقول لك مرحبا بك معنا، دخلي اشتركي وفعلي زر الجرس باش كتوصلك كل جديد ان شاء الله. وهنايا البنات غندوز نوجد الفطور ديالي بعد ما مشات وراجلي الخدمه، بنتي مشات للمدرسه، بنتي القرا الصغيره رايسه. المهم غنوجد الفطور ديالي ونجلس نطلع ضامي واحد نص ساعه هكاك هز التليفون شنو واقع شنو طاري. واحد نص ساعه هكاك ناخذ شويه. راه كاين المود ديال الصهد البنات، عرفتو حق الله الا واحد الصهد ما نعاودش ليكم. تبغي غير ترخاي تنعسي ولا غير تكي وصافي، الجهد ديال الشقه ما تيبقاش. ايوا صافي. والغدا حتى هو غندير غير شي حاجه خفيفه بحكم راجلي ما يجيش الغدا. صافي غندير غير شي حاجه خفيفه هكا ليا انا والبنات وصافي. المهم غندوز دابا نوجد الفطور ديالي كما كتشوفوا معايا. وخليكم معايا كما قلت لكم. اللي عجبها الفيديو تخلي لي واحد اللايك، واللي مازال ما اشتركاش تدخل اشترك وتفعل زر الجرس حتى هويا، وشي تعليق حتى هو علاش لا. المهم مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد بلا ما نطول عليكم في الهضره. خليكم معايا. تفرخين ملي كانت كاع لاباس دارو وانت بخير. اسنت لوديو هذا نشي اللي حيت واحد قرب بلا كرا الطوير غير هادي تعاوض دوكا نقرب تكمل راسك غير يدع. ملي كانت كاع لاباس دارو نتستبع من كلشي بخير. ملي كتنزل من رمضان ولا العيد ياك كلشي بخير، تهنا الوقت والحمد لله. نوري ذاتي فرقيس الروتينات، نوري الروتينات اليوميات. مرة غنمكلي مرة نمسي. ايوا زيت البنات الدنيا التتايا. المهم غاصه واش كانوا ديتو نشارك عقاني زوي السكر دوسان العيديات واش كانوا ديتو نشارك الخير. المهم غسل غايلي راه نغاصه درت نشارك اللي دور كازين وفا غاركازي سكن الخدم تيدي سكن المدرسه اللي مزينتو بنيتسول صافي. سمون اختي دني استغل الفرصه، سمون اختي دني هاد الجمعه خفيفه زرات وجفاف. هو صافي واش كنبغي هذا السوجي ديال الفدورين وفي الغنيه المسمن تستغطيت غسيت الفرماج ديالي كنت عمنت كاع غنيه الكاس الحليب الشوكولات. الترجمه كنت الحلواتين العيد صافي جوكس صغار تفرج غاسي في التليفونينو اكل الصنومه دغيا جران. المهم الكيسان اللي غير نكلي غير خفيف ظريف الكازوله ديال نكلي كيتفرخ كاين. المهم راه غير نكلينو خفيف ظريف وصافي. يعني نكليو راس الزر بغا نكرغ مثلا هادني غاتير هاد نكرغ هاد السوجه نكيت غيد. المهم الخاطر هكا قلت من الوقت. نسمعني الزروس ياك. ايوا هكذا حتى المهم تجيكم تيدي. انا عجبني الفيديو تفرخينا يورتو يا لايك غير تقص كتلي لايك ريتي تتوم تباهره. تانا ولا اشترك حتى انت مرحبا والف مرحبا. تمشي من تشترك دير لنا تفعل زر الجرس وصافي. المهم كنتش غير بزاف اللون درسي قلت غوال ني غاون تفرخينا باهله في اللون درسي قلت غوالي وفي فاش حيت الا كساوى واخا راه كل جلون ووال ولا راه كل جلون يوالي ونمشي لنا الحل. المهم هو فيغتاش العيد كيراو كنساوى لا. ايوا هكذا تلقى. المهم غير دير هاد الخضره سمو داك الشكل والسير غير غود لي خضره كيدير لنا تقول لي خضر اللي دور كازين وصافي عين الدكا. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا غندوز نوجد الغدا ديالي. حتى جلست وارتاحيت وفطرت على خاطري وغسلت الميعاد ديال الفطور وصافي. جمعت الكوزينه حتى هي ضربت لها واحد الشويفه صغيره. غندوز دابا ندير الغدا ديالي. غندير واحد كراتان ديال لي بات ودجاج وصوص بيشاميل. ديجا شاركت معكم شحال من مره كان بجوج مرات. انا درت لي بات يتسلقوا في شويه ديال الملح والزيت شويه ديال الملح والزيت شويه ديال الماء فيهم مليحه والزيت
ومهم هاد النوع ديال لي بات هذا راه ما كيبغيش طياب بزاف، يعني غنخليه غير المهم ما يدخلوش الطياب بزاف حيت غيتعجن. وهنا درت صدر ديال الدجاج وبصله صغيره مشلضه، درت لهم شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الخرقوم، وصافي غادي ندير ليها الزويته بلديه ونحطها فوق البوطه حتى تشحر ليا مزيان ويطيب داك الدجاج، ونطفي عليها وندوز نوجد صوص بيشاميل. هنا ما صورتهاش معكم، اللي درت فيها تقريبا نص لتر، حيدت منه كاس ديال الحليب، يعني نص لتر ما كاملش. ودرت في الاول درت معلقه ديال الزبده، خليتها حتى ذابت، ودرت ليها معلقه ديال الدقيق، شويه ديال الملحه، ودرت ليها حكيت عليها واحد شويه ديال الكوزه وشويه ديال البزار. صافي خليت داك الدقيق حتى دهب ليا حتى طاب في ديك الزبده، وزدت عليهم داك الحليب اللي قلت لكم نص لتر ونقصت منه كاس. صافي وبديت كنخلط داك الطراب ديال اليد، كنخلط مزيان وكنحرك حتى عقادت ليا البيشاميل، وطفيت عليها ودزت وجدت الكراتان ديالي، وجدته في داك المول ديال الزاج. وجدته في المول ديال الزاج صافي، ودخلته للفران غير داب ليه داك الفرماج وسخن وصافي. اما راه كلشي يا ربي سخون. هنا درت لي باط هما الاولين، درت عليهم شويه ديال لاصوص بيشاميل، ودرت داك الدجاج وغنعاود نغطيه بداك لي باط اللي شاطو ليا. هنايا البنات نسيت الفرماج الاحمر ولا الموتزاريلا، حتى واحد ما بقى عندي، يعني من رمضان جبتو مقد قد مع رمضان، شي نهار تقريبا شي يومين قبل رمضان كمل ليا. وصافي المهم ما بقاش عندي هنايا ما درتوش. هنا كما قلت لكم ديك صوص بيشاميل درت النص ديالها في التحت، ودرت لي بات ودرت عليهم الدجاج والبصله، وعاود غطيت بلي بات ودرت داك الصوص اللي بقى ليا. انا هنا غنديباني غير بهذا الفرماج هذا ديال الساندويتش. هنا راه كيبان لكم هزه واحد الصبع للسما. حرقته قبيله، جيت نهز ديك الكاسرونه وحرقته، وحق الله الا حرقته، وكملت غير بالزيت، نسيت ما صورت لكم في الاول. المهم ماشي مشكل. صافي البنات، المهم هذا هو الغدا ديالنا. غادي نعصر معاه واحد العصير ديال الخيار والليمون صافي، وغنحط لهم يتغداو، وندوزو ان شاء الله نوجدو شي حاجه اخرى للكوتي. هذا هو الغدا ديالنا يا البنات كما كتشوفوا معايا، بسيط. المهم داكشي اللي عندي انا في الدار قضيت به وصافي، ووجدت الغدا بالخير. اللي يخرج للزنقه نجيب شي حاجه اخرى، ولا داكشي اللي عندي في الدار قضيت به. وتغدينا الحمد لله، جمعت المعينات ديالي ودرت. هنا غندوز نوجد واحد المادلين للكوتي، ومنهم نيت تديهم بنتي للمدرسه، كتاخذ ضروري ما تاخذ معاها شي حاجه للمدرسه، راكم عارفين. وتنفضل اني نوجد لها بحال هكا في الدار. الا اضطريت اني كناخذ لها شي حاجه من الحانوت، ولا اما كنبغي نعطيها شي حاجه ديال الدار. راكم عارفين الوليدات كنبغي نعطيها الخبز هكا بداكشي اللي كبرنا به حنايا، خبز فيه زيت ولا زيت بلديه ولا فريميجه ولا سميتو، ولا ما تبغيش داكشي تديو ترجعو كيما هو. ايوا صافي تنضطر اني نوجد لها شي حاجه هكا في الدار. ندير الكاب كيك ولا المادلين اللي درت فيهم هنا بيضه، غير بيضه وحده غادي نخرجوا 11 قطعه ديال المادلين. درت بيضه وحده، درت معاها في الاول درت قبيصه ديال الملحه، درت بيضه وحده، ودرت معاهم نص كاس ديال السنيده وواحد الفانيا، خلطت مزيان حتى دبت لي ديك السنيده، ودرت نص كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الزيت، وخلطت مزيان. ودابا كنزيد الدقيق، درت ليهم 7 ديال المعالق ديال الدقيق. في الاول درت 5، وزدت عليهم هاد الساشي ديال الكاكاو، وزدت خماره وحده. صافي غنخلط مزيان مزيان، وكما قلت لكم ندخل ليا 7 ديال المعالق ديال الدقيق. في الاخير غنزيد واحد تقريبا معلقه صغيره ديال الخل، تتخليهم تيجيو مفشفشين. وصافي هنا غنزيد الكميه ديال الدقيق اللي بقات ليا في الاول، كما قلت لكم راني درت 5، ودابا زدت 2 هي 7 ديال المعالق. الا كنتو باغيين ديروهم بيضين بلا شوكولاط بلا كاكاو، غادي تزيدوا معلقه واحده اخرى ديال الدقيق، يعني 8 المعالق ديال الدقيق. وصافي البنات، هنا غادي نخلط مزيان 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 كما كتشوفوا معايا. غنحاول نخلط مزيان مزيان، وكما كتشوف القوام ديالو راه تيجي هو هذاك، ما ثقيلش بزاف وما خفيفش عاوتاني بزاف. هادو هما هذا هو المود ديالي اللي غنحتاجو. درت فيه هادوك القويعطات ديال المادلين، غادي نزينو بالقطع ديال الشوكولاط اللي تناخذ داك الشوكولاط المربع قطعته على 4،
وغندير دوك لي بيبيت شوكولا من الفوق وصافي. المهم هنا انا كنعمر القويعطات، تحاولوا يا البنات ما تعمروش حتى الفوق ولا تفوتوا النص بشويه وتحبسوا باش يلا يجيكم هو هذاك وما يتكفحش لكم في الفران. المهم البنات انا غنكمل هذه الطريقه هذه، نحاول تقريبا كندير معلقه عامره مزيان في كل وحده. كما قلت لكم تحاولوا تفوتوا النص بشويه ولا 3 ديال الاربعه ديال دوك ولا بدا نحسبوا حنا هنايا. المهم غير تفوتوا النص غير بشويه وصافي، حيت الا درتوا النص تجيكم ما طالعاش بزاف، يعني تفوتوا النص غير بشويه وصافي وتحبسوا. وغندير لهم كما غتشوفوا معايا، غندير لهم دوك القطع ديال الشوكولا من الوسط، كل وحده غندير فيها قطعه ديال الشوكولات وندير لهم دوك لي بيبي ديال الشوكولات من الفوق وصافي وندخلهم الفران. انا هنا الفران راه درتو سخن مزيان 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 البنات، وغندخل لي مادلين ديالي ونقص ليه العافيه ل 180 درجه ونشعل ليه غير من التحت. كما قلت لكم درتو كيسخن على اعلى درجه ديال 300 درجه وكنت شاعله ليه من الفوق والتحت. دخلت مادلين ديالي نقصت العافيه ل 180 وشعلت ليه غير لتحت وخليتهم كيطيبوا على خاطرهم. طلعوا واعرين، والله الا طلعوا واعرين مفشفشين، غير جربوهم وردوا عليا الخبر، اكيد غادي يعجبكم وخصوصا الوليدات. المهم هذا هو كاقتراح ديال اليوم وصافي. هنا حطيت الشوكولات كما قلت لكم الوسط ديال مادلين، غنحاول نغطسها بمعلقه هكايا وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم كنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم والتشجيعات ديالكم وباللايكات حتى هما علاش لا. وصافي البنات، المهم بلا ما نطول عليكم الهضره نخليكم مع الفيديو. ايوا البنات هادو هما المادلين ديالي كما كتشوفوا معايا، تيجيو طالعين وما دوك كيجيو مفشفشين والله البنات، الا جاو رطبين رطبين ما شاء الله. المهم كنتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا الخبر في التعليقات ديالكم. ما تنساونيش من اللايكات حتى هما. نتمنى الفيديو ديال النهار اليوم كما قلت لكم ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم علاش لا. انا هنا غادي نفتح معكم واحده باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. كما قلت لكم راه كتجي خفيفه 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 وكتجي مفشفشه ومهويه من الداخل وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى اني ما نكونش كنطول عليكم بزاف الفيديوهات ولا الهضره. المهم اللي كنقبلوا عليه وصافي. المهم نخليكم دابا تهلاو ليا في ريوسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وروتين اخر ويوميات اخرين. خليتكم في راحه الله وبسلام عليكم.